خوتي المغاربه، السلام عليكم. قبل ايام تذكرت واحد الحوار طريف جمعني مع واحد الاخ جزائري كنت تلاقيت معاه باحدى الدول الاسيويه، وهضره جابت هضره وبدينا كنهضروا على امور الفيزا ودخول الدول وكذا وكذا. فقال لي انت كيفاش جيتي هنا لهاد الدولة الاسيويه؟ قلت له انا الموضوع كان عندي سهل جدا، قدمت الفيزا في ديك الدولة الاسيوية في الصباح ومع 2 ديال النهار عيطوا لي قالوا لي جيت تاخذ الفيزا ديالك مع 3. يعني الامور ما خداتش من عندي اكثر من 6 ديال السوايع، خديت الفيزا ديال الدولة الاسيويه. هو بدا كيحل في عينيه، ما جات واحد الصدمة عجيبه. مالك شنو ما علاش تصدمتي؟ قال لي انا باش ندفع باش دفعت وجيت خديت فيزا لهاد الدولة الاسيوية باش نجي ليها، دفعت ال passeport ديالي للسفاره الفرنسيه، والسفاره الفرنسية شدات ال passeport ديالي وصيفطاتو لباريس، ومن باريس خداتو هذيك السفارة ديال الدولة الاسيوية اللي في باريس وشافت ال dossier ديالي ووافقوا لي على الفيزا ديالتي. عاود خدا ال passeport ديالي الطيارة ورجع للسفاره الفرنسية بالجزائر، ومشيت انا للسفاره الفرنسية بالجزائر خديت ال passeport ديالي فيه الختم ديال الدولة الاسيويه، لانه ببساطة الدولة ديالتي ما عندهاش علاقة دبلوماسية مع الدولة الاسيوية اللي انا موجود فيها انا وياك الان. انا كمغربي اصيل ما قدرتش نحبس راسي بالضحك وبديت كنضحك، حتى هو بدا كيضحك. قال لي شتي خويا ال passeport ديالي مشى لفرنسا وانا ما مشيتش لفرنسا. ومنين تذكرت هذا الحوار قلت اجي ندخل لموقع وزارة الخارجية المغربية ونشوف عدد الدول اللي المغرب رابط علاقة دبلوماسية معها ومتواجدين في المغرب. دخلت بمنتهى السهولة، قلبت في بزاف ديال الدول، حوالي exactement 148 دولة اللي موجودين في عندهم سفارات وتمثيليات دبلوماسية بالمغرب. وانا نقول مع راسي اجي نشوف الجزائر شحال عندها العلاقات الدبلوماسية مع الدول في العالم، يعني شحال من سفارة اجنبية موجودة في الجزائر. دخلت بنيتي قلبت على موقع وزارة الخارجية الجزائرية واذا بي اصدم. شنو هي الصدمة؟ الموقع ديال وزارة الخارجية اللي هو موقع حكومي ممنوع على المغاربه، يعني ما كيتفتحش في المغرب، محجوب في المغرب. بالنسبة لنا حنا كمغاربه الموضوع يعني تافه لا يهمنا، ما كاينش شي مغربي غيهتم انه يدخل موقع وزارة الخارجية الجزائرية اصلا. شكون المشكلة هنا؟ المشكلة هنا انه في المغرب كاين حوالي 100,000 جزائري عندهم passeport جزائري، الموقع حكومي ممنوع عليهم حيث انهم متواجدين في المغرب. وطبعا حاليا بمنتهى السهولة انه اي موقع محجوب عليك ممكن تدخل اي تطبيق VPN غادي يحل لك هذا الموقع. انا لقيت انه النظام الجزائري عنده علاقة دبلوماسية فقط مع exactement 71 دولة، بينما المغرب عنده علاقات دبلوماسية مع 148 دولة، يعني اكثر من النصف ديال من العدد اللي انت عندك. القوة الاقليمية ما كتجيش بالشفوي والهضره، كتجي بالعمل.